अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन खुसूसन अला अफ़्ज़लिहिम व अफ़्ज़लिहिम बित्ताक़ीन अमीरुल मुमिनीन व इमामुल मुत्तक़ीन अबी बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु وعلى آدل الأصحاب مزين المنبر والمحراب الموافق رايه بالوحي والكتاب أمير المؤمنين وإمام المتقين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء والإيمان المجاهد جيش العسرة في رضا الرحمن أمير المؤمنين وإمام المتقين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب حلال المشكلات والنوائب دفاع المعضلات والمصائب أخي الرسول وزوج البتول أمير المؤمنين وإمام المسلمين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمامين الهمامين السيدين الشهيدين المغفورين أبي محمد بن حسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى الستة الباقية من العشرة وسائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جبار كريم كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ثبتوا قلوبكم بالطاعات فصلوا على محمد المصطفى صاحب الشفاعة. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد واصحاب محمد بعدد من قال وقام. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد واصحاب محمد بعدد من صلى وصام. وصل على جميع الانبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم